شخصيا. معانا الاستاذ محمود العساوي. استاذ محمود مساء الخير او صباح الخير. اهلا يا استاذ احمد، ازي حضراتكم يا جماعه؟ ازيك يا فندم؟ بص، انا طبعا مع احترامي الشديد لكلام الاستاذ وجدي زين الدين وتعليق الاستاذ الكبير محمود معروف بخصوص ان قانون الرياضه معيب. يا جماعه، ليس قانون الرياضه هو المعيب. قانون الرياضه واضح وصريح، ولكن اللجنه الاولمبيه هي من تتغول على قانون الرياضه. ازاي؟ القانون بيقول لك ايه؟ اللجنه الاولمبيه المصريه دي هيئه رياضيه، والنادي الرياضي هيئه رياضيه. نعم. وبيقول لك في نفس الوقت واللحظه الجهه الاداريه هي الجهه المنوط بها على الاشراف على الهيئات الرياضيه. نعم. ماليا واداريا. يعني القانون نفسه بيقول لك ايه يا فندم؟ ان الجهه الاداريه المختصه هي اللي بتشرف مالي واداري على اللجنه الاولمبيه، على الاتحادات، على النادي الرياضي كهيئات رياضيه. دي نمره واحد. فما نجيش النهارده نتكلم قانون الرياضه معيب ولكننا بندي صلاحيه للجنه الاولمبيه ان قانون الرياضه اداها احقيه في اللي بتعمله. لا، ما نجيش نروج لهذه الجزئيه. قانون الرياضه سليم، ومسؤوليه وزير الرياضه ثابته في مواجهه اللجنه الاولمبيه وجميع الهيئات الرياضيه. نعم. اما ده بقى نتكلم النهارده اقول اصل قانون معيب، لا مش معيب. المعيب هو تغول اللجنه الاولمبيه على قانون الرياضه. والدليل على كده ايه؟ ولينا وقائع، الوقائع دي مش هنتكلم عليها، هنقول وقائع مرسله. دي وقائع ثابته صحيحه بموجب القانون. النهارده خد نص الماده دي عندك كده وافهمها كويس واسمعها كويس. نعم. الماده 155 من قانون العقوبات، خد بالك، العقوبات. نعم. بتقول لك ايه؟ كل من تدخل في وظيفه من الوظائف العموميه ملكيه كانت او عسكريه او اجرى عملا من مقتضيات هذه الوظيفه يعاقب بالحبس. يعني ايه يا فندم الكلام ده؟ تمام. يعني انا النهارده عشان اكون لجنه اسمها لجنه القيم والاخلاق وتقوم بعمل من اعمال النيابات العامه بموجب التحقيق. نعم. واجرى عملا من المقتضيات، ولا النهارده اكون لجنه اسمها لجنه القيم والاخلاق في هيئه رياضيه واروح ابعت لمذيعين عشان اقول لهم تعالوا تشهدوا. ده ايه الجبروت ده؟ ده ايه انتهاك القانون ده؟ على كده لو احنا افترضنا صحه اللي هم بيعملوه، طيب يبقى المستشار مرتضى منصور يتفضل سيادته ويعمل لجنه اسمها لجنه القيم والاخلاق عنده، ويستعين ببعض الساده المستشارين اللي هم في المعاش، ويبتدي سيادته يتقدم لهذه اللجنه اللي هي لجنه القيم والاخلاق بشكوى ضد كل خصومه. ونحقق. يلا، ما هو هيئه رياضيه. صحيح. ومجلس اداره. ده بيعرف قبل ما يحقق. يا فندم، انا النهارده المشكله ان في تغول على قانون الرياضه وليس هناك من يحسمه. نعم. وقلت مسبقا ان السيد وزير الشباب والرياضه له ما يعد له من القرارات اللي يقدر يصدرها يوقف بيها هذه المهزله كلها. نعم. يا سيدي، ده ليه اشراف مالي واداري على الهيئات. هي اللجنه الاولمبيه دي في القانون اسمها ايه؟ هيئه رياضيه. النادي الرياضي اسمه ايه؟ هيئه رياضيه. الجهه الاداريه ايه؟ منوطه بيها ايه؟ الرقابه على الهيئات الرياضيه. صحيح. الله. تمام. النهارده لجنه القيم والاخلاق دي ايه وضعها؟ ازاي تعمل لجنه القيم والاخلاق رغم ان اللائحه الاسترشاديه ما نطتش غير لجنتين بس تعملها اللجنه الاولمبيه في اللائحه الاسترشاديه بتاعتهم. اسمها لجنه فرض المنازعات ولجنه اللاعبين. تمام. فقط لا غير. تمام. لم يذكر بتاتا في الماده 50 من اللائحه، لم يذكر بتاتا لجنه القيم والاخلاق. لا، ده بتجري عملا من اعمال النيابات العامه في التحقيق. نعم. تحقيق ايه؟ انا ما اتكلمش خالص على، ما نتكلمش في موضوع المستشار مرتضى منصور دي حصانه او لا، هي اللجنه دي ايه؟ عشان نتكلم ان يبقى ليه حصانه قدامها من عدمه. فين آليتها؟ فين آلية تشكيلها؟ فين قوتها الرادعه؟ فين احمد الشريف ما جاش؟ لما بعتوا له. ان شاء الله بقى يبعتوا له ضبط واحضار عشان يجي ولا ايه؟ انا مش عارف. انا مش فاهم. انا مش فاهم ايه اللي بيحصل. يبعت لواحد خارج المنظومه الرياضيه تقول له تعالى حقق معاك عشان اخد شهادتك في موضوع. ايه ده؟ عمرنا ما شفنا كده. فما نقولش قانون الرياضه معيب. القانون موجود والدستور موجود وصريح. ويمكن سياده المستشار مرتضى منصور عمل دعوه قانونيه من الدرجه الاولى. انظر السيد وزير الشباب والرياضه بتطبيق القانون، ما طبقش، اصبح في قرار سلبي بالامتناع. صحيح. دخل على مجلس الدوله. ايوه.
دخل على القضاء الاداري. دي الدعوه بتاعت امبارح دي يا سياده ايوه يا المستشار. فندم. بص، من بدايه الامور منذ نشأة هذه المشاكل والمستشار مرتضى منصور بيتكلم، وانا اشهد على ذلك. يا جماعه مش عايز تعاملوني غير بالقانون، صحيح، سواء جنائيا سواء اداريا. لكن للاسف لما ما بيلاقيش ردود افعال بتطبيق القانون بيضطر كرد فعل زيه زي اي حد ياخد على الشعور، يتجه طبعا للقانون، نسيب الاساس ونسيب تطبيق القانون والمؤسسات، ونيجي نقول اصل مرتضى منصور شتم. يا جدعان لما تشوفوا تطبيق القانون المناصر للعمليه دي فين؟ ايه الشغل ده؟ يا جماعه مشكلتنا الاساسيه في هذه المشكله عدم تطبيق القانون. تمام. عدم تطبيق القانون، عدم تطبيق وصلت القانون. الرساله يا سياده المستشار، بشكرك شكرا جزيلا. عايز اقول لكم طبعا